بس طبعا مش بكره. انت تمثيلك وحش واسلوبك وحش في التمثيل قوي. ومش عارفه تمثلي وعايزه تمثلي بالعافيه. انا مش فاهم يعني الصراحه. دلوقتي احنا هنصور ايه؟ هنصور ايه؟ مشهد. الاول ايه هنطلع، انت هتطلعي الجمهور تقولي ايه؟ ازيكم يا حبايب قلبي عاملين ايه؟ ازيك يا حبايبي عاملين ايه؟ ماشي؟ يلا اول ما اقول 3 2 1 ايه؟ وانا كمان. ازيكم هي تقول الاول ازيكم يا حبايبي عاملين ايه؟ وحشتونا كتير. ازيكم يا حبايبي. وحشتونا قوي. يلا وانا استنى لما هي تقول الاول، بعد كده انت خش وراها. يلا 3 2 1. ازيكم عاملين ايه؟ ايه ده؟ ايه السنة دي؟ طريقتك مش حلوه قوي. انت بتعرفيش تمثلي؟ طب امال ايه؟ يلا 3 2 1. ازيكم يا حبايبي عاملين ايه؟ سمكه برضو، ما مش عارفه تمثلي. هي عارفه تمثل يا ابني؟ والله ما اعرف. شوف كده يوسف كده لما يجي يمثل. يلا يوسف 3 2 1. ازيكم عاملين ايه النهارده؟ وحشتونا قوي. تمام، شفتي؟ برافو والله، سقف له. الله. والله برنس. انا عايزك تقوليها بنفس ما هو بيقولها كده. فرحه مش زي كده. فرحه. افرحي كده وانت بتقولي كده عشان الناس ازيكم عاملين ايه؟ يلا 3 2 3 2 ايه؟ هقول لهم ازيكم عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ انا بحبكم قوي. يلا 3 2 1. ازيكم عاملين ايه؟ بحبكم قوي. يا بنتي ايه ده يا بنتي؟ هو ده تمثيل؟ ده مش تمثيل كده. والله تطلع بره الفيديو، اطلعي بره. احنا مش عايزينك معانا في الفيديو. بس طبعا مش بكره. انت تمثيلك وحش واسلوبك وحش في التمثيل قوي. ومش عارفه تمثلي وعايزه تمثلي بالعافيه. انا مش فاهم يعني الصراحه. ما بتعرفيش. شوف كده يوسف بيعملوا ازاي. نعم. يلا 3 2 1. يلا يا توتا، اول يوم مدرسه. يلا عشان نحضر حاجات عشان نروح اول يوم مدرسه. برافو والله العظيم. شايفه بيعمل ازاي؟ شايف اخوكي بيعمل ازاي؟ ما تعملي زيه كده. اسلوبك مش حلو قوي. طب انا بنات يعني ايه انا بنات؟ حركات الولاد يعني. انا اعمل لك انا ايه يعني؟ ما تعملي حركات بنات بس تبقى حلوه، انما انت اسلوبك مش حلو في التمثيل. قوي. بتعيطي على ايه؟ ما اعرف. على خيبتك؟ تعالي كده يا ماما، تعالي هنا اما نشوف التمثيل المعفن ده. ازيكم؟ انا اعملها. وريني كده تعملها ازاي. 3 2 1. ازيكم عاملين ايه النهارده؟ استنى. ازيكم عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ وحشتوني. الله والله العظيم جميله. حلوه. ايوه بص حلوه ازاي. يلا اعملي بقى زيها. انت فين؟ انت عملتي ايه؟ انت ايه بقى؟ دي نصها وانا برضه نصها. لا هو روحه حلوه بيقول طب يلا. لا انت زنجه وجميله. مش عايزين سماجه، احنا عايزين حاجات حلوه. يلا اخر مره ليك وربنا لو عملتيها اطلعك بره الفيديو. اضحك ازاي يعني؟ كده؟ معرفش بقى تضحكي كده ما تضحكيش كده خلاص. اضحك برجلي. يلا 3 2 اخر مره. 3 2 1. ازيكم عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ احلى ناس في الدنيا كلها. ايه ده؟ فهمني بقى. يلا يا ماما. وخليها تخرج. ازيكم اطلعي بره الفيديو، مش عايزينك معانا. مش عايزينك معانا، اطلعي ما بهزرش والله. لا خلصي يلا. ليه؟ اطلعي بره الفيديو. يلا. اسلوبك وحش في التمثيل، ما بتعرفيش تمثلي. انت ما بتعرفيش تمثلي. يلا ما تمثليش معانا، احنا بنعمل فيديوهات، انما انت بتطلعي بتعملي اي حاجه وخلاص. بس يلا يا ابني ابتدي يا ابني، سيبك منها هي بقى خالص. احنا هنعمل حاجه ايه بتعرف بقى؟ تتنيل. يلا 3 2 1. ازيكم عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ وحشتوني قوي. اعملوا لايك وسبسكرايب وشغلوا الشير. وحشتوني والله. عملتها حلوه قوي. انت عيطتي ليه؟ ايوه. امال ايه؟ ما انت عيطتي ليه؟
تعيطي ليه؟ بقى. ما انا عيطت، ما هو انت عينك ده عيطت اهي، ما دي مش دموع؟ دي مش دموع دي ولا ميه سايله؟ ها؟ يلا يا بابا. ها تعيطي ليه؟ بتعيطي ليه؟ ايه؟ وجعتني. وجعتي؟ لا زعلي. معلش. شايفه التليفون جاي نازله؟ بيصورك عامل فيكي مقلب التليفون.